راه الكفتة مخلطه مع شي حاجة اخرى بنينه وتتجي مقرمشه، وها نتوما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. المهم من بعد ما تخلطات ليا هذوك المكونات كاملين، زدت عجنتهم شوية ديك الكفتة. ها نتوما كما تتشوفوا ما تيبانش بلا راه فيها شي حاجة اخرى من غير الكفتة. كركبتها وسهلة في التكركيب، بحال دايرين غير الكفتة والبصله، بحال درتو الكفتة بالبصله. ودوزتها شوية من الدقيق البنات، ماشي كلهم دوزتهم من الدقيق، حيت انا في الاول كان تيتسحب ليا غير لصقوا، ما لصقوش ليا، دوزت غير شوية من الدقيق وما غاديش يلصقوا لكم واخا ما ديروش الدقيق، يعني ما تحتاجوش الدقيق. وانا قليتهم في شوية ديال الزبدة، ما بغيتش ندير الزيت حيت تدير الريحة، درت شوية ديال الزبدة. صراحة جاو مقرمشين، راه التقرميشه خليتها لكم تسمعوها في الاول. وقدمتهم مع شوية ديال الفريت، وتنتمنى يعجبكم الفيديو. بالصحة والراحة. تنحاول.